تلاميذ باك 2027 بلا ما تفرحوا تقولوا غندوزوا الجهوي وغنرتاحوا، راه الوطني هو كل شيء. واول live ديال la base mathématiques غيكون يوم ملي وصلنا لهاد المرحلة ديال حتى الاساتذة ولاو كيتهاتفوا صاحبي على خصو غا ما يشنق الشناقه كثروا في اي domaine صاحبي. مشينا من تهافت الفلاسفة لتهافت الاساتذه، كل خصو يعمر داك الفصول. وباك 2000، حنا يلاه سالينا 26، شدينا الباك 2027 من دابا، زعما غنبريباريو حنا من دابا. هاد الجهد هذا كله خصنا نطلقوه حنا من دابا. انا هادشي ديال هاد السوايع هذا والتجارة في هاد الدراري هذا بديت كنلاحظ بدات كتكثر شي شويه، حتى اللي ما عندوش علاقة بال domaine كاع ديال التدريس وهادي كلشي دخل. هذا استاذ معجزه، هذا استاذ ما نعرف كيدير، وكلشي كيطلق في السوايع وكلشي عايش في الافلام ديالو. ها كيسالوا الامتحانات الوطنيه، كلشي كينوض يجري يدير الفيديو ديالو. هاد التمرين هذا بحالو خدمناه، هو فين تحط ويجبد لك الوطني. ها هو رجع، نرجعوا لواحد ال live، راه ما كاين لا live تما ولا سلام. ها هو ال live رجعنا له نفسو زلعوه الدراري ديالي. الاخر عاود كاينو الدراري ديالي، انا نفسو قريناه في الفصل 6 ناقص 4 في الواتساب الفلاني. راه ماشي هذا هو الصراع والتباهي الاساتذه. انا التباهى لي انا منين تقول لي التلميذ دخل ما لقاش داكشي اللي قريته، ولكن عطيته الميكانيزمات والاليات باش يقدي يشرق لي السؤال. لان عند ماشي تقول لي هذا كما هو شفناه مشى لقاه تما، زعما هادي مفخاره شي حاجة واو. راه كيما قلت لك خصك تعلمني كيفاش نمشي ندمر على راسي لداخل اصاحبي. واخا هادشي انا كنعرفو غاتليق، ما يمكنش يكون اخويا هاد التهافت لهاد الدرجة وهاد اللعبة هادي ديال كل خصو يعمر القسم ديالو بشي طريقه هكا. في التالي الضحية هما التلامذ، هما اخويا الجيوب ديال داك الاباء.